مع سليم تبقى حاير، أوه تبقى حاير في البلاد تيفي، تبقى حاير، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير، حتى الفراش ولاو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه إذا البوليس جاو، حتى الفراش ولو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه إذا البوليس جاو. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير. السلام عليكم حبابنا اللي راكم تشوفوا فينا، على سلامتكم ومرحبا بكم في عدد جديد من الكاميرا الخفية تبقى حاير. ضيفنا الحلقة اليوم هو لاعب اتحاد الحراش حمزة آيت وعمر. حمزة جا للمطعم من أجل لقاء عمل، راهو قاعد في المطعم calme عاقل، ولكن دوك ندخل حمزة راهو رايح يتبدل حاله. حبابنا اللي راكم تشوفوا فينا ابقاو معنا وما تراطيوش. شتي انتيا ça va. الخيال ديالي وين نروح نلقاك؟ ça va، السلام عليكم ça va. خويا. ملاح. لاباس؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. شايفو ماشي بعيد عليا هذا. يا ماشي شايف عيت عمر، ماكش شايف كيما قالت حسيبه عمر، ما عندكش العلام تاع الجزائر. علاش نريح معاكم؟ قاعد. كيف ça va؟ أخبارك؟ كيف لاباس؟ ملاح؟ ملاح الحمد لله، انت ça va؟ الحمد لله. شي طاطا. ça va الحمد لله، انتم لاباس؟ الدار bien؟ ça va الحمد لله. الحمد لله. عباك عييت من صباح انا في l'encombrement. واش راك تسنى؟ واش عندك؟ انا نستنى في السيد يجي دوك نعطي له واحد الامانة ونطلع للدار ندوز نعطيها برقد. عييت، لا عييت. نضل مع les affaires. آه، c'est un cousin. déchargé. هذا joueur تاع الحراش ايت وعمر. ايه والله انا supporter حراش. supporter حراش ما تعرفش. لا، دوك نقول لك عفسة. كي كنت او يلعب لك على ال moral، على بالك c'est pas normal. انا والبالون زوج شريكي. ما كاش مشكل. انا والبالون زوج يعني. ما كاش مشكل، ما عرفت خير. الله يسلمك. واش supporter، برشا ولا ريال؟ برشلونة. برشلونة. السلام عليكم bébé. عدياني mes ennemis. انت الريال؟ ريال، c'est sûr ريال. معليش ايت وعمر. ما واش راك داير؟ ضلت تعيش فيا هذه. أوه. لا ضلت تعيش فيا. عادي normal، انا حسبتك كبرت خلاص حطهم. بصح علاش دا داك؟ الفراشات. ديت الفرشيطة وما راهيش راح تحبس هنا. دوك يرماركي الطابله يصيب. يدير لنا حاله وشوية. ما يديرنا والو، وين راح يفيق؟ الطوابل كاع معمرين فراط. علاش دير الفراشات تاع؟ pourtant لاباس عليها، c'est un commerçant لاباس عليه. الله غالب فيس، انت تعرف عباد كيما انا، ما تعرفش عباد كيما انا. jamais. زعما شوف دوك نقول لك انا كيفاش انا زعما تعجبني عفسه نلقاها قدامي. استغفر الله يا ربي. هكذا زعما شايف. تسمى ما في الدار نتاعك؟ لا لا، في الدار ندي للدار، دارنا عمرتها انا بالعفايس. ما يقولوا ملاح. ما كي تدخل عفايس تاع برا. لا باش نقول شريتهم، كاين نقول عطاو لي صحابي كاين. تشري ندوزه، ما تشريش جاب. لا لا، دوك احنا كي درنا عرس، عرس تاع خويا. الحتاية. سرقوا لنا بزاف، راني récupérer يا خويا. اي واش دير؟ لازم ندير هذا sinon. راه هضر معنا يجي يدير لنا تبهدل. لا لا ما كاين. درنا في les remarques على فرشيطه وموس. دقيقة برك ندير appel. بركة ما désolé حمزة، على بالي راك تعرف. نعم، شنو واش دار؟ سليم سليم، ريح دقيقة نهضر معاك، ريح دقيقة نهضر معاك sérieusement، ما تضحكليش. واش ديت المرأة؟ بصح ديت الفراشات ما هضرني. هادو شوفهم دوك نرجعهم. لا. شوفهم ما بصح ما تبانش عيب تحل الصاك تاع المرأة، ما تبهدلنيش دوكا، ماشي كل ما مريض اخو انا نهضر معاك. لا غير تشيب. لا لا. لا لا تشيبا. لا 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 لا، مع البليس واش بيه؟ سالم انا وراسك الوجه ربي ما تبهدلنيش. الناس هنايا واش بك درنا في تبهدل؟ شبيك نعطيك دراهم وما تديش المرأة، ندير لك النش ما تبهدلنيش، فراشط ماشي بدخلتك. ما نعل بليس، اسمع رجع. بسخير. رجع. صح شريكي، شت انا كي شت الدراهم نتحول. تتحول. نحي الماسك انا شريكي. رجع. تجي على الدراهم تاع الناس. سليم، الوجه ربي ما تبهدلنيش. علاش هكا؟ الولد يخدم معاه مسكين. أنا واثق سليم، تعيش. خصوك دراهم دوك نعطيك، ما كاش مشكل، dépanner ك، ما كاش مشكل. علاش ها؟ علاش راك تبهدلني؟ عيب عليك. ال plaisir ديالي تحب تعطيني دراهم، هباك دير حط دراهم زعما لا، شغل لا، couvre رجع روحك. دراهم. انا ال plaisir ديالي كي نديهم، راك شايف. شيخ عليا داك رجع تبهدلني. دراهم، رجع مريض دراهم، رجع. نهضر معاك. اسمع، لو خليني نتبادل، رجع. ماشي تبهدل. ما نضربش النحانة، نعطيها دراهم محمد ترفد باش تدي قدامي. الحرام معانا. هذا عطينا انت. نتلاش دراهم ونزيد نعطي لها. حمزه، انا راسك. بهدلوني، نديكم معايا. ودي ما كاش مشكل، رجع لها لا. اقسم بالله. اسمع، يفاقك المرا، يفاقك. غاول غاول غاول، ما نقدرش ندير لك خويا، خلاص. دوك نعطيهم لك، نعطيهم لك، نعطيهم لك. نعطيها دراهم. نحي يدك خو، نحي يدك. نحي يدك، نعطيها دراهمها. عطيها دراهمها. ما تطبعش، ما تبعك شي مريضه. خلاص دوك نعطيها، نحي، انا نعطيهم لها، نحي نحي. دير فينا الدرع. خلاص نحي. هنا حاطينا. خلاص تبدل خدام. يا خويا زقي les agents، ما عندكمش la police هنايا ولا؟ مشكل، هم دراهم. خويا دير نفس. عطينا دراهم. اسمع، ماشي بعدا في واش تحقر في النساء. هضر معاك. اسمع، نهضر معاكم، واحد ما يهضر معايا. ما تطبعش، ما تطبعش، ما تطبعش، ما تطبعش. عيط الامن تاعكم هكا بعدا تشوفوا. عطينا هذوك خلاص دراهم. نحي يدك ونعطيها، نحي يدك ونعطيها. ما تخافيش، ما تخافيش، ما تخافيش. ما تخافيش. يا عمري مسكينه، علاش ما تشوفش؟ حرام عليك. اقسم بالله غير نديك معايا خو. دراهم. دوك نعطي لها. نعطي لها. دوك نعطي لها. هذا راه معايا هذا. وين هو معاك؟ وين كان معاك؟ هذا راه معايا. نقول لك حاجه، ما تفهمناش على راسهم برك. دوك نعطي لها، دوك نعطي لها. ما كاين والو خو، ما كاين والو خو، ما كاين والو. ريح tranquille. ما كاين والو، ما كاين والو، والو، ريح ريح. ما كاين والو خو. استنى. ما كاين والو خو. نحيدك، نحيدك. حمزه ريح خويا، تعيش. انا وراسك حمزه، على وجهي حمزه، وليد خالتي، على وجهي دير لي وجهي حمزه. هل دوك يرد لها؟ انا وراسك يا حمزه، دوك يهضروا معاك. ريح. يسترك، الله يسترك، ربي يعيشك. بطاقة واش دار هو بصح؟ حسبي الله ونعم الوكيل. ما تخافيش، ما تخافيش. حرام عليك. ما تخافيش، ما تخافيش. والله انا تسلفتهم يا خويا، والله حندير عملية. هم دراهم. ريح جون جون، ريح. ريح، المرأة مسكينة هي. ربي يعطيك ما خويا، هذيك هي. فيدام فيدام. كي أما عنده. رحت مسكينة les sanitaires في ديال دراهم في الطوموبيل. خويا بصح حاجة تحوس وثائق تاعك، كي نقول لك هذا اللي دا. يا اخي الشرع يسمى بزوج جوال. انايا هذا السيد واسمه حمزه، هذا يلعب بالون تعرفوه. قال لي تلاقاو في ال resto، قال لي كان واحد المرة وجايب لها واسمه ما باليش انا فاميت هذا راه. يا خويا والله ما تسلفتهم، والله ما تسلفتهم. قال لي نقسموهم، هو يدي 7، انا ندي 3. ديرها دي دراهم، انا بديك حسبي الله ونعم الوكيل. او تزاد دار الفراش ثاني. جونو. يدي الفراش، تدي دراهم، يدي كله. لو كان ريح يغطني المرأة خويا. يدي ام دراهم، انا عاشك تشوف pièce d'identité. ام دراهم. تفضل ريح، ما حبيتش يعطيني وثائق. ما عنديش، ما ردت والو انايا، علاش نمثل؟ الاخ من فضلك احترم. ريح حمزه، حمزه. ماني محترم. حمزه، على وجهي، علاش راك دير؟ علاش؟ المرأة؟ لا لا. ام دراهم، يجبد دراهم. انا تاجر. يجبد تلقى الفراشة تجبد انا دراهم. تاجر، وهدايا هذا complice معايا. هيا لا complice. هذا قال لي نقسموهم، بصح كيفاش يا اخو؟ انا سرقت، نعترف بالغلطه ديالي. وجهك صحيح انت يا. او سرق هذا. انا سرقت، وهذا السيد سرقت شحال كاين، شحال كاين اختي؟ 10 ملايين. 10 ملايين انا ديتهم، ماشي سرقتهم. ما نزيدلكش، انا نزيد لك، ما كاش مشكل. قال لي ندي 3، يدي هو يدي 7، انا ندي 3، c'est normal هذه. ما كاش منها. صدقني غير كاينه منها. لا حول ولا قوة تيتي زعما الا بالله. بنت خالتي. ماشي بنت خالتك، انا ما نعرفكش، ما نعرفكش. مسؤول الهضرة ديالك على بالك. انا نسمع عيب الهضرة عليك ديالي تهددني هكا، وهذا عيب. يدي 7 ملايين، انا ندي 8، انا ما نقسموا 5 5 اخو، قلت لك 5 5. خويا نرى. ماشي. صح خويا، حبيت نسقسيك خويا، كيفاش تعملوا؟ مانيش نلعب. الاخ صلي على النبي، لا. صلى الله عليه وسلم. لا. ما غلطكش المراة هكا بصح. ما يرجعهمش، انا نعطيك، ما تخافيش، والله ما تخافيش. باش تعطي لها، تعطي لها، يكون نقسموها. ما تدخلش روحك، رجع الدراهم ومن بعد انا نعطي لها من جيبي. الاخ، حنا نخدموا في ماشي تاع ريح، من فضلك. إيه، يا بصح الدراهم امانه. يجبد دراهم. من فضلك ريح. ريح. راهي المرأة عطوا لها دراهمها، عطي لها دراهمها. ريح الشرطة اللي نجيب لها شنو ريح. إيه بصح جيبوها ما هناك الشرطة، دير خدمتك، هاي دراهم في الجيب. من فضلك الاخ ولا فيهم يتام على بالك بالعقل نخدموا بالعقل. إيه بصح دراهم. شوف انا عندي دراهم تحتك، فاهم علاش ندي دراهم الناس ماشي حقي. هو دا الفراش زاد مات مسكينه المراة لا دم رفد لها دراهم. هذه كاع la faute ديالك، قلت لك نقسموا 5-5، انت ما حبيتش. شوفوا وين لحقنا la police. هذا مريض جاب لي ربي على بالك. مريض والله غير مريض. بطاقة هوية ما عندكش؟ عنديش، عندي في طوموبيل، باش نجبد كوارت معايا. انا jamais حبسوني برا. وثائق معاك؟ ما نحبش وثائق، جيت من ال resto لهنا علاش نهبط وثائق؟ تجوا معنا من مركز الشرطة. علاش ما يجيش معاك هذا السيد؟ لا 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 خويا ما نجيش معاك. راك تقول لي انا شرطي، دراهم هنايا. من فضلك. هم دراهم هنا، علاش ما تجبد ترفج دراهم؟ بصح هم دراهم ما تجبدوهمش. جبد دراهم، زيد جبد الفراش تاع مول ال restaurant. هاوليك دراهم وال restaurant. وهذا راه معايا، صدق لي غير راه معايا. راح مزيان كاين témoin معانا عندنا هنا. شرطي. والفراش كاين فرشيطه les couverts من الداخل. فرشيطه؟ ايه فرشيطه ومش جبتها من الدار يا اخي، بالك نتبع العراس. فرشيطه وكاس، شنو الهضرة n'importe quoi، شنو الهضرة؟ رفدهم هادو. رفدهم لنا خويا، ما نقدروش ندافع عليه. رفد هذوك باش رفد. موسو فرشيطه، على بالكم بلي نتبع العراس. هضري عندي مغرفه وين هضري. انت تخدم معاه انت؟ jamais de la vie، الله يسترنا ويعافينا. انا عندي خدمتي، عندي خدمتي والناس تعرفني واش نسوى، ما عندي حتى مشكل. او دالك موس وفرشيطه هدايا، زيدو شكوبين جي يحصل فيا كلش انا. ايه الشرطة ما هناك تشوف، حوست تلقى les couverts لداخل ولاني نكذب حوس. مسكينه مرا عمية دالها دراهم. شكون يخدم معاك؟ jamais de la vie جبيك. معليش ما قلتلكش عرفت. صح خويا دراهم ما عندك تهضر معاه. لا لا طابله واحدة شو يدير معاه؟ حضارات عندنا. هذا يقول بلي انت انا خاطيني كاين témoin معانا. صح. راني معاه هنايا. ما راكش معاه. خلاص هذه جات خاطيه. ال cousin تاعها. كنا نهضروا حنا dans un sujet. رفد فرشيطه وموز، انا شوكاني عم بالي تاع بكري. زد رحت المراة في الدراهم وانا علاه. خلاص هاك تشوف شو مسكينه. شوف صح حرام عليك. نعطيك واحد المعادلة وديرها في راسك. علاه حرام دراهم عليك. لقيتهم عندي انا وراني قاعد، لهنا، راني قاعد لهنا. نعم صح، مع ماني قاعد، راني قاعد مع هادي. واش قاعد معايا؟ كلشي طاولة لهنا في طابله. ماهوش قاعد معايا. هذا راه معايا وهذه راه معايا، هذه كاع المراقه تاعك قلت لك ما تجبدنيش. بوشيطه كانت في جيبو، دارها داخل جيبو، انا خاطيني انا. وضربني. انت تخدم jamais de la vie، الله يسترنا يا لطيف. واش داوت يخدم هذا تاع معانا؟ السرقة داوت. انا ما ديت والو، ما تحصلوا فيا والو، هي la dame شاهده. انا المراة هذيك غاضتني، رفدها مسكينه هاك جاني يديها les sanitaires، رفد لها بوشيطه تاع دراهم قال لي نتقاسموها. لا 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 ما يتقاسمش، عندي دراهم. صح شنتا باذن الله. والله غير تروح وحدك، والله غير تروح وما نروحش وحدي، وباذن الله باذن الله ما كاش كيف ما كاش باذن الله. لا روح وحدك. اذا الكاميرا كافي. انا عاقل ما تزعلش حمزة، على بالي des fois ما شفيتش عليا حمزة. حمزة ايت وعمر، انت قمة في الاخلاق، بارك الله فيك. وقفت مع سماح وقفه تاع راجل وما رديتش بالحقره. ما راجل سرقه ولا في كل مرة حمزة. لا ما تزيد. لا غير بزاف. كل خولي زادو كل خولي. لكم قناة البلاد، نقول لكم ان شاء الله تكونوا بخير وتصوموا بصحة ولهنا ان شاء الله، وكل عام وانتم بخير، ويعطيكم الصحة لاصحاب كاميرا كاش. صحة رمضانكم. صحة رمضانكم. صحة رمضانكم. وفي الاخير ما بقى لي غير نقول لكم باللي الجزائري jamais يرضى بالظلم وقلبه حار. سلام.